تعرف الحكاية تاع رياض محرز مع المافيا في فرنسا؟ دير abonner وتبعني. رياض محرز joueur دزيري، باباه دزيري ويماه دزيرية. هو زاد في فرنسا، بالضبط في باري، وفي أسوأ أحياء باري، سارسال. سارسال من أسوأ الأحياء في فرنسا وباري، السرقة، القتيلة، كل يوم تصرى حاجة، عصابات المخدرات. المهم رياض محرز كان قريب بزاف من هادو العصابات، وفي صغرو يماه كانت ما تخليش يخرج برا على جال هاد العصابات، وخافت يستغلوه في بيع المخدرات ولا صوالح واحدة أخرى. وباباه كان المرشد دياله، وين من صغره خلاه يحب كرة القدم. ورياض كان يتبع بزاف الرياضة وتبع كرة القدم وقدر يطور من روحه فيها. وبعد وفاة الأب تاع محرز، رياض محرز تحمل مسؤولية العائلة تاعه. رغم كاع الصعوبات ما قدر يطلع درجة درجة من أسوأ أحياء فرنسا إلى أفضل لاعب في تاريخ الجزائر، وقدر يخرج يماه والعائلة تاعه من هذيك الحومة ويشري لهم منزل فاخر في أرقى الأحياء. رياض محرز كان قادر يخير طريق العيانة، بصح خير يتبع sport ونجح في ال sport. يعني في هذه الحياة انت عندك اختيار، مش لازم تكون بنادم عيان ولا بنادم مرفه باش تحقق احلامك، لازم تخدم والباقي على ربي.